اليوم عندنا pique-nique انا والشميعات. الله الشتا عطات خيراتها هاد العام والطبيعة ولات غزاله، غير اللي ما بغاش يدير pique-nique في هاد الوقت. هاد اليومين كنت كنخرج كل نهار، كنمشي للنواحي ديال المحمدية باش نقلب على بلاصة اللي فيها الطبيعة وما يكونش فيها بزاف ديال الزحام. واخيرا لقيت البلاصة اللي كانت في المخيله ديالي وجا النهار ديال الخريجه. اللي قبل كنت خرجت مشيت للجوطيه، خديت هاد السليلات حيت غادي نحتاجوهم نديرو فيهم الماكله. كنهضروا على pique-nique، يعني كنهضروا على les sandwichs. جمعنا كاملين، من بعد مشينا عند le maître de sandwich اللي حل جديد في المحمديه، بالضبط في ال parc، بالضبط من ورا بول حدا فلوغمار. كل وحده فينا اختارت داكشي اللي بغات. من المفضلين عندي انا sandwich américain، وواحد سميتو spécial thon ديالهم هما، واحد سميتو le texan. هذاك اللي سميتو texan كيجي فيه البيكن الا كان كيعجبكم، والفريت راه عندهم fait maison، داكشي علاش بقيت كنقب منه. قلبوني قلبوني، قالوا لي نديرو ال thème ديال القفاطن وما كاين خلاوني. جيتي فنه، واو جيتي واعرة. خفت نقول لكم فين جات هاد البلاصة ونمشي المرة الجاية نلقاها عامرة، وانا لقيتها بالريق الناشف. اول حاجة فكرت فيها بما انه كان صب الشتا الايام اللي فاتوا هي انه الربيع يقدر يكون فازك. داكشي علاش فكرت شنو غادي نفرشو. انا ما عنديش حصيره، دينا الكراطن. الكراطن عطاتهم لي واحد الشميعه اللي كانت كترحل، اللي خسارة كانت كدور معايا الايام اللي قبل باش نلقاو بلايصه وما قدرتش تحضر معنا. خليتي بلاصتك خوله. حتى les زوره اللي فرشنا كنت خرجت خديتهم السيمانة اللي فاتوا من واحد البلاصة على قبل الخريجه. حومه ساكنين انتوما. العري العار. وريوني باب داركم نجيكم. العري العار. نبداو ماكله دابا. oui. ياه فكروني شنو كل واحد. انا امريكا. امريكا texan، انتيا هاك poulet mais. هاك. شكون بحالي ساليت الفرد؟ ها نتوما شوفوا ال pique-nique كي دايرة، بيتات كي دايرين. كلشي كتصور. نشوف. حبيت. وقف الطوموبيل فين نوضي تبان لك. شكرا حبيبي، تفرجوا في الماتش. حدا الليس، حدا الليس. سلامتي بشي كارت. كلينا وضحكنا ولعبنا، بدا كيطيح الظلام. جمعنا حويجاتنا وجمعنا حتى الزبيل اللي درناه، ردوا البال لهادي. ومن بعد مشيت بدلت حويجاتي دغيا دغيا. البنات بقاو كيتسناوني لتحت باش نتفرجوا في المنتخب، وهكا نكونوا سالينا الخريجه ديالنا باحسن فرحه.